السلام عليكم. الحمد لله على السلامة على البلد المغرب الحبيب. اللهم احفظنا من الزلزال والهزات الأرضية وأن تحمينا من شرها وشر ما فيها. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الثبات في الشدائد وأن تجعل من عبادك الصالحين الذين يثبتون عند الزلازل. اللهم إنا نسألك أن تعوضنا خير مما فقدنا وأن تجبر كسرنا وأن ترحم موتانا يا الله. الحمد لله على سلامتكم. غبت عليكم شوية لظروف خاصة، ودابا ان شاء الله غادي نبداو شوية مع الفيديوهات. اليوم جبت لكم المخمر، بغيتي ديريه كبير بغيتي ديريه صغير، هذا هو الشكل ديالو. غادي نعطيكم المقادير. هنايا كندير الدقيق، كندير تقريبا مثلا درتي جوج زلايف ديال الدقيق ديري زلافه ديال الفينو، يعني النص ديالو صافي. الملحة، الخميره، واحد المعلقة ديال العسل على حساب اللون، او معلقه ديال السنيده اللي كان عندك متوفر صافي. من بعد ما عجنتهم في العجانه دير لهم شوية الزيت ونخليهم يخمروا، لان هذا المخمار شحال ما عطيتيه الوقت يرتاح كيجيك زوين. غادي نغطيها بالسلوفان وندير عليها واحد السربيته، نخليها بلا ما طرفت دوك الحويجات وغسلت يديا. على حساب 10 دقائق هنا وليت هو خمر تبارك الله صافي. غادي نجبدو غنقطعو مدلوك ما شاء الله عليا. غادي نقطعو كريسات صغار، تقدروا ديروه حتى كبير ماشي مشكل. انا فضلت مع دائما كنديرو كبير، قلت هاد المرة نديرهم صغيورين نشاركهم معاكم. صافي غادي نبدا نخدمو. تكونوا جابدين الزبدة من قبل في الثلاجة، انا ما كندوبهاش كنخليها هكاك عاد تكون مجبوده من الثلاجة، يعني مرخوفه بحرارة المطبخ. هو هذا المخمار كيبغي الزبدة، شحال ما عطيتوه الزبدة مزيان. هنايا درت في هذيك القريعه كندير فيها شوية الفينو شوية الخميره او المايزينا باش كتورقوا بها صافي. هذا هو الشكل ديالو. غادي نبقى نطلقهم ونحلهم، من بعد نديرها فيها الزبدة والفينو ونخليه يرتاح عاوتاني. انا قلت لكم شحال ما ارتاح كيعطيك الطوع كيتخدم مزيان، بحال الشكل ديال الملوي اللي كنت شاركت معكم راه عندي في القناة. هذا فيه الخميره، الملوي لا ما فيهش الخميره صافي. من بعد ما تنكملهم كاملين كنبدا بالاولى اللي كتكون ترخفت، نبدا نورقها. نفس المشكل كنورقها بالزبده وشوية الزيت. بطبيعة الحال الفينو اللي قلت لكم مخلط مع الخميره ولا مايزينا كنورق به، صراحة كيجي رائع، وبالاخص هكا صغار درتهم جاو زوينين. مرخوفه يعني شحال ما عطيتيها الوقت كتطلق معاك. هو الملوي ولا هاد المخمار كيبغي تعطيه الوقت، ماشي بالزربه. لا درتي بالزربه ما يعذبك. صافي كنبقى ندهن بالزبده ونورق بالفينو شوية الزيت. من بعد ما كنكملها كنخشيهم في الطرايف هذوك اللي في التالي، بحال الشكل ديال الملاوي. غير هذا قلت لكم مخمار فيه الخميره صافي. كنبقى نحط، غادي نبدا عاوتاني بالثانية وكنمشيو معاه نفس المرحلة وحده بوحده حتى كنكملوهم كاملين. هنايا غادي نقسم على جوج. تقدروا ديروهم حتى كبار، انا قلتها لكم. هما جاو الصراحة جاو زوينين صغار. غير الموس تكون ماضي. انا درت هاد الموس ديال الخبز في ساقه تاعهم صافي. من بعد كنديرهم في الصينية، نقرصهم واحد شوية. هذه الصينية الثانية غادي نقرصهم حتى هما، وندهنهم بواحد شوية واحد البيضة باش كيعطيو اللون. الا كانت عندكم حتى الصوجه ديروها، كتجي زوينة حتى هي، كتعطي واحد اللون. انا ما توفرتش عندي واحد البيضة طربتها صافي، دهنتهم دخلتهم للفران عادي. انا عندي الفران ديال الضو، شعلت لهم من الفوق ومن التحت. هنايا هما طابوا معايا ما شاء الله، جاو غزالين ومفشفشين مع فيهم الخميره. تنتمنى ينالوا اعجابكم وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحة.